السلام عليكم بنات. اليوم جيت نبارطاجي معاكم واحد ترطيبة بالنسبة للشعر، يعني انواع تاع الشعر الجاف، سواء كيرلي سواء جاف سواء داك يعني الشعر الافريقي، المهم جميع انواع الشعر. هذه ترطيبة البنات راه قديمة، هذه مارك ماروكا قديمة البنات، يعني كانوا كيستعملوها صافي لونطو. المهم دابا ما بقاش عليها الاقبال، حيت دابا ولا كلشي كيدير الكيراتين وهذا والبروتين، ولكن الكيراتين والبروتين قد ما عندهم واحد النتيجة يعني سيغ بلاص، قد ما عندهم واحد النتيجة كارثية، حيت يعني كاين اللي يقدر يعني شعرها يقدر تقرع الله يحفظ. المهم هذه البنات هذه زوينة، هذه آمنة الصراحة، يعني أنا استعملتها ديجا، هذه آمنة ما فيها حتى ضرر، يعني كتبقى على طريقة الاستعمال، والبخي ديالها رخيص رخيصة مقارنة مع الكيراتين والبروتين. راه يمكن لكم تستعملوها غير في الدار، يعني كاين اللي كيستعملها حتى في لي صالون، وهذا يمكن لكم تستعملوها في الدار. الثمن تاعها غير 20 درهم. الناس كتلقاوها في اي يعني كتباع عند مولين المكياج. المهم لا مارك هذه لا مارك مغربيه 100% البنات، هذه ماشي مارك يعني شي اوروبيه ولا هذا، لا هذه مارك مغربيه، وهاد سميتها فابيليس. المهم البنات راه قديمه. المهم الكونات ديالها البنات، المهم البنات هي راه فيها 3 المكونات، فيها هذا فيها البوماده حمراء البنات كما كتشوفوا. هاد البوماده هي اول حاجه كنستعملو الشعر البنات يكون ناشف، ما يكونش زعما يكون مغسول ابخي، ما يكون جاف، يكون ناشف زعما ماشي يعني ماشي مبلل بالماء، لا يكون ناشف. انا نقول لكم البنات الطريقه اللي كنستعمل، يعني اللي استعملت ديجا. المهم الطريقه اللي كنستعمل البنات دابا ما غاديش نستعملها، مي جيت غير نبارطاجي معكم الطريقه، حيت ضروري شي حد يعني يستعملها ليكم، لان خص شي واحد باش يعني يستعملها لكم باش تطلع لكم. انا المهم جيت غير نبارطاجي معكم المكونات ديالها. المهم هذا البنات انا كنستعملها في المناسبات، مع ما كنفضلش السيشوار، وهذا مع الشعر الجاف الصراحه كيتضرر بزاف بلي بلاك وسيشوار، وهذا من الاحسن ترطيبه راه امنه. المهم البنات كناخذوا هذا بوماد هو الاول، يعني طريقه الاستعمال راه كاينه في الورقه، غير المهم كتاخذوا هاد البوماده البنات كتفتحوها من التحت، يعني كتقطعوها بشي مقص ولا هذا على حسب الشعر. انا شعري قصير كنستعمل وحده، بالنسبه للشعرها طويل راه كتحتاج 3 ولا على حسب. المهم البنات فيها بوماده، وفيها كريم معادل، فيه 3 ساشيات، وفيها الديميلور اخر حاجه، هو الديميلور هو اللي كنستعمل في الاخير. المهم الاساس تاعها هو هاد البوماده البنات. الطريقه ديال الاستعمال ديالو كتاخذوه كتفتحوا هاد البوماد كتستعملوه مع زيت الطبخ. انا كنديرو مع زيت الطبخ حيت ريحته مجهده، كاينه اللي ما غاديش تتحمل ديك الريحه، في واحد الريحه قاصحه الصراحه. كاينه اللي كتستعملو مع زيت الزيتون، ولكن انا زيت الزيتون كيستعملوه الناس اللي عندهم الشعر ديالهم شويه رطيطب، الشعر الجاف لا ما كيصدقش ليه زيت الزيتون. من الاحسن زيت الطبخ، زيت الطبخ. المهم شحال ديال الزيت الكميه، انا كندير تقريبا كاس صغير ديال اتاي، كاس صغير كنخلطو مع هذا مع البوماد، كنخلطهم ابليكيه ديريكت، كنقسم الشعر، يعني كتقسمي الشعر، شي واحد يديرها لكم من الاحسن، كتقسمي الشعر وكتابليكيه على الشعر كامل مدة 10 دقائق، ما كتغطيه لا بسلوفان لا بزيف لا حتى حاجه، راه مكتوب في الورقه كما كتشوفوا، ما كتغطيه حتى حاجه، كتابليكيه كامل. ملي كتابليكيه كدوز 10 دقائق، او المهم 6 دقائق 7 دقائق، كتاخذوا شي معلقه البنات ولا فورشيط ولا ديك
الظهر ديال المشطه، كتبقاو تجبدو على شكل باتشا. المهم كتجبدو هذوك يعني دوك التقطيعات ديال الشعر اللي درتو كتجبدوها يعني واحد 10 مينوت. المهم كتجبدو كتجبدو الشعر مزيان، من الاحسن تجبدوه مزيان صافي. كتخليو هاد الماسك الاول مدة 30 دقيقة، ما تفوتوهاش. حطوا حداكم تليفون او ساعة وهذا 30 دقيقة البنات بالحساب ما تفوتوهاش. ابخي كتغسلوا بالماء عادي، الماء فات يعني ما سخونش ما باردش دافي. كتغسلوا بالماء مزيان، ماشي شامبوان، ما ديروش شامبوان البنات. كتغسلوا بالماء مزيان، من بعد كديروا هذا، كديروا كريم معادل حتى هو، كتزيدوا واحد معلقة ديال زيت الطبخ، كديروا واحد 3 ساشيات ديال الكريم معادل. ملي كديروها للشعر تقريبا 4 ساعة كتابليكيو. ما كتقسموا هادو، ما كتقسموش الشعر، كديروه ديريكت كتابليكو. ما كتغطوش الشعر كما قلت لكم لا بسلوفان لا بتا حاجه. كتابليكو مده 15 دقيقه. ابخي كتغسلوه بالماء فاتر يعني دافي، كتغسلوه مزيان مزيان مزيان. من بعد اخر حاجه الناس كديروا الديميلور، كديروا الديميلور واحد 10 مينوت. ملي كديروا ديميلور البنات هذا صافي كتغسلوه بالماء عادي. ملي كتغسلوه بالماء عادي ابخي كديروا الزيت اللي مولفين نتوما، كديروا اما زيت اللوز، احسن زيوت بالنسبه للشعر جاف زيت اللوز الحلو ماشي المر، وزيت الزنجلان، يعني احسن زيوت للشعر. خلي دوك الزيوت عاوتاني ديال اللي عنده زيت باراشوب حتى هو الاصلي حتى هو الطب. يعني كديروا زيت البنات، يعني كديروا زيت وكديروا طريقه باتشا وكيخرج الشعر هو هذاك.